يقرأ في البيت 7 مرات الزلزلة و7 مرات الصافات. 7 مرات الزلزلة و7 مرات الصافات تقرأينها في البيت، سواء تقرأينها أنت أو تشغلينها بالراديو، وبحيث أنه يكرر كل ما انتهت الزلزلة تعيدينها 7 مرات بصوت نوعا ما عالي، يكون الوقت يا بعد صلاة الفجر يا قبل الغروب، يا بعد صلاة الفجر يا قبل الغروب. أيوة. تقرأ الصافات 7 والزلزلة 7 في يوم، ثم اليوم الثاني نفس الشيء الزلزلة والصافات 7 لمدة 7 أيام متتالية. وربما خلال ال3 الأيام الأولى أو الأيام الأولى لو خرج عندكم في البيت نمل أو صراصير أو فيران أو أي حشرات معينة أو فراش أو أي أمر من الأمور، فهذا معناته أن البيت فيه لا سمح الله حسد أو عين أو سحر يتعلق بالأسرة أو يتعلق بالمنزل. فهذا يخرج تبدأ تخرج، لأنها ما تستطيع تبقى في مكان تقرأ فيه سورة الزلزلة بمشيئة الله سبحانه وتعالى. 7 أيام كل واحدة منهم 7 مرات، يعني مثلا بكرة الأحد تقرأ في البيت، تقرؤون في البيت الزلزلة 7 مرات والصافات 7 مرات، واليوم اللي بعده واليوم اللي بعده واليوم اللي بعده لمدة 7 أيام أو أكثر. أصلا خلال ال7 أيام هذه يظهر عندكم اللي بقول لك عليه. أما يظهر كدمات في البنت، خاصة البنت يظهر فيها كدمات، أو يصير عندها تساقط شعر غزير جدا لا تخافين، أو يصير عندها قلق في النوم، أو يصير عندها بكاء، أي حاجة تحدث اعرفي أنه هذه زلزلة الحسد أو العين أو السحر أو الموجود بدأ يتزلزل بيخرج، لازم يترك أثر، أما بتساقط شعر أو كدمات أو ما شابه ذلك، أو خروج بعض القوارض أو بعض الحشرات أو بعض الأشياء في البيت، أو تشوفون رؤى مزعجة جدا وخاصة في اليوم الأول واليوم الثاني، وبعدين تتحول إلى الإيجابية بإذن الله سبحانه وتعالى.